السلام عليكم خياتي خوتي، مرحبا بكم كامل. بوتيك زكي المنار كيما عودناكم، تيبازا تيبازا تيبازا. مرحبا بكم كامل. البضاعة والبضاعه والبضاعه والبضاعه. صاحبي les couleurs تاع هذه، هادو شنو؟ هادو فيها les couleurs، فيها les couleurs واحد اخرين. ريح ريح حتى. خياتي خوتي، les modèles ما شاء الله، تعرفوا ما شاء الله ما شاء الله. les tailles standard، شد عليا اسحاق. les tailles standard هذه سومتها خياتي، سومه والله ما انا قابضينها 390. المهم حاجة هكذا. مرحبا بكم كامل. les tailles standard ليك صاحبي، موديل ولا اروع ولا اروع ولا اروع. ليك ليك ليك، هذا نوروه. شد معايا هيا اسلام. واعر. l'équipage الزينة toujours حاضره. ليك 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 الضربة تي العزيزة تي العزيزه. واش نقول لك، واش نقول لك، ما عندي ما نهضر لك. السلعة. الصاده ولا اروع. façon هذه من بعد نديروها في المانكا ونوروها لكم. نعاودو نصوروها. عطيني les couleurs، عطيني بالحبه. وشنو هو البوردو وهذه والروج تاعها bien sûr. وال partage وال partage وال partage، بلا ما نحكي لكم، اللي تبارطاجي نتهلا فيها من الجهة اللي مليح. وهذه الله يبارك، وال noir bien sûr. زيد صاحبي، وين خلاصوا les couleurs؟ هذا هما les couleurs تاع هذه. هذه السومه تاعها، لا مانيش خايف نكذب، 390 الف وفيها شوية مساعده. اوه واعرة هذه، واعرة هي العزيزة هذه في المانكا. هذه normalement تلبس في المانكا. دوك ما بيد ما نحطوكم. خياتي خاوتي، دوك تصيبوا في la page، دوك نحط لكم la vidéo مور la vidéo. نصور لكم. نصور لكم. اختي العزيزة هذه سومتها والله ماني عارف، راني حاب نقول لهم السومه بصح دور راهم les bons. اي احكي ما راك. ماشي هذا، والله راني حاب نقول لهم السومه تاع هذا. يا مروان يا مروان يا مروان، يا حليش يا حليش. ماشي هذا. خياتي سومة شحال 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 صاحبي؟ 470 الف، 470 وفيها مساعدة. les couleurs صاحبي، ال rose bien sûr. سلعة باري خياتي، يا ليك la fermeture من اللور. راهي تلبسي هادي واعرة بزاف. زيد bordeaux، bordeaux في الساطع. زيد les couleurs والباش متوفرة في deux boutiques ديالنا هادية. مرحبا بكم كامل. زيد واش كاين؟ دقيقة كمل لي مع الصواري صاحبي، كمل لي مع الصواري. خياتي خاوتي ال pull الواعر، ال pull الواعر الواعر والواعر والواعر اللي كيفاش يجي لك قتل الارواح هذا. مرحبا بكم كامل خياتي. السومه normalement، السومه والسومه والسومه، سمتو 280 الف وفيه مساعدة. 280 وفيه مساعدة. هذا كمية محدودة خياتي. مرحبا بكم. كمية محدودة. هذا تصيبو في la boutique ديالنا التحتانيه. السومه 280. واش قدرنا نقول لكم السومه نقول لكم، واش ما قدرناش الله غالب. وشنو سومه في متناول الجميع، وسومه شابه بزاف. زيد بدل لي يلا. الجيل اللي راه لابسو اسحاق. هذا راك لابسو خياتي، هذا راهم يحوسونا عليه بزاف. كيف كيف تاع باري قوة. هذا يجي standard bleu ciel في لبسه متوفر في deux boutiques، ال rose وال blanc cassé وال beige. باش ما نطولوش في la vidéo، عندنا les modèles مازال ما وريناهم. فرس اليمن، فرس اليمن هذا خليهم الاخرين. فرس اليمن شوف شوف وريتو خياتي عليك ليك ليك تضرب عليك. طلع تشي direct متوفر في deux boutiques كيف كيف ليك صاحبي. سلعة باري هذا يجي مغلوق كامل حتى لتحت. هذا السومة تاعو الله اعلم 390 قلنا قبيلة. لا لا 390 390 اللي قدرنا نقول لكم السومه رانا نقول لكم، واللي ما كاش غدوه ان شاء الله كي تجوا la boutique تصايبوا السومه. مسطاليه السلعة وكاع. سلعه مسطاليه مستفه مكتفه.